معاشر المسلمين، للعجلة المذمومة صور كثيرة وأمثلة متعددة، فمن ذلك أن يستعجل الإنسان بسؤال الله ما يضره كما يستعجل في سؤال الخير. قال تعالى: ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. ومن صور العجلة أن يتعجل المرء في الحكم بين المتنازعين قبل التبين، ومنها نقل الأخبار قبل التثبت من صحتها وإذاعة الشائعات والأباطيل. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.